مساء النور بنات، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ بنات دراري كلشي تيشوفني، مرحبا بي في الفيديو. اليوم بغيت ندير لكم هذا الفيديو لان هاد الايامات كما تشوفوا راه كلشي الناس مرض، كلشي مريض، كلشي مخنوق، كلشي الناس درهم الصدر تيكحبوا. وبغيت ندير معكم واحد الوصفه اللي درتها انا الصباح شربتها، ودابا الليل هذا بغيت نعاودها نشربها عاد النعس. ديروها لوليداتكم، ديروها شربوها، راه زوينه هاد الوصفه هادي اللي تتهنيكم من البرد وتتسخن لكم الصدر ديالكم بحال الرحمه تاع سيدي ربي. وراها رحمه ديال الله، غير ديروها راه ما غاديش تندموا عليها. كاين اشياء بسيطه واللي تيكون عندهم منافع كبار، غير ديروها. تنغدي واحد الكاسرونه بحال هكا وتندير فيها الحليب. هانتوما كتشوفوا القيس ديال كاس كبير اللي بغيت نشربها انايا، ها هو راه كاس كبير. وبالنسبه لكان معك شي حد راه ديروا نص لتر ولا لتر، ولا انا راه هذا كاس كبير هذا ديال الحليب. وغادي ندير فيه واحد جوج ديال هولسات. كما تعرفوا هولس راه زوين، ها هو. ولينا هاد الوصفه ديروها ويعسونا. واخا درتها اليوم في الصباح، راني درتها مع الصباح وتغديت بالمانطا ورجعت نعست ما خرجتش اليوم حيت مريضه. هاد الهولس راه زوين. هاد الكحل، خذوا الكحل، هولس الكحل ديروا في الحليب بحال هكا. الا درتو نص لتر الحليب ديروا جوج هولسات كاملين. دابا انا درت غير كاس كبير، درت غير وحده. وديروا اليازير. اليازير البنات راه زوين في نزلات البرد، راه زوين ديروه وزوين للصدر وزوين للكحه. كما تشوفوا راني تنكح، ديروه حتى هو راه معلقه هادي ديال اليازير هانتوما تتشوفوا. وهاد جوج المكونات هادو اللي مهمين البنات، اللي هو سكنجبير راه مهم وزوين لنزلات البرد. سبحان الله العظيم راه انتي بيوتيك. وعندي هنا الخرقوم عرق، كما بغيت ننصحكم البنات الخرقوم هذا هو اللي تندير في وصفات تاع التجميل اللي تنشريها انا عرق وتنطحنو. ما تنديرش انا هذاك الخرقوم اللي تيتباع مطحون عندهم مالين الحوانت هذوك هما العطاره. لا، تمشي عنده تنشري عنده 10 دراهم، تنقول عطيها ليا عرق، وعاد تنقول لها عافاك طحنها ليا وتيطحنها ليا وتنجيبها. راه زوين، راه سبحان الله العظيم راه عنده بزاف ديال المنافع وزوين للسخانه. الدراري الصغار اللي عندهم السخانه تيهبطها لهم في البلاصه، ديروه غير في الماء وتشربوه، تيهبط السخانه وانتي بيوتيك وتيحارب نزلات البرد. كما تشوفوا عندي هنا معلقه صغيره ديال السكنجبير ومعلقه صغيره ديال الخرقوم. راه غير حيت قلبت الطبيصه راه صغيور، وهذوك راه غير جوج ديال المعلقات. وغادي نحركو بحال هكا وغادي نديرو فوق البوطه باش يطيب. وكما تتشوفوا هنا راه عندي العسل الحر. هاد العسيله حتى تيطيب عاد تنحليه وتديروا القيس اللي بيتو معلقه ولا جوج. نردو دابا يطيب فوق البوطه باش تشوفوا الطريقه كي تندير والتتيمه ديال هاد الزبيده كي بغيتو ديروا ليها. هانتوما البنات كملت داك الحليب اللي بقى، كملت وزدتو هنا. غادي نزيد ديك الثاني دا. هانتوما كملت داك الحليب، نمشي نديرو دابا يطيب فوق البوطه باش نشرب جوج كيسان. نشرب جوج كيسان نسخن نيت بيهم صدري. نديرو دابا فوق البوطه يطيب. ها نتوما خوتي كما تتشوفوا داك الحليب راه طاب. داك الحليب ديالي راه طاب اللي فيه السكنجبير والخرقوم. قراو على المنافع ديال السكنجبير في نزلات ديال البرد والفائده ديالو للصدر وقراو على الخرقوم والفوائد ديالو. سبحان الله العظيم اللي عنده بزاف ديال المنافع لا تعد ولا تحصى. وقراو على اليازير اللي حتى هو راه زوين، اللي هو اكليل الجبل. وان شاء الله هاد ملي ديروا هاد الوصفه هادي راه متكامله وديروا معها داك هولز وتلقاو واحد الراحه وتيديكم النعاس. انا راه بيت البارح ما نعستش الليل كامل مريضه، ومني درتها الصباح مع ديك 8 الصباح صوبت هاد الوصفه هادي وشربتها. وراه البنات تغطيت ونعست وعرقت، حسيت بالراحه والصدر ديالي تنفس وتنفس ليا المناخر ديالي تنفست الحمد لله. ونعست ارتحيت واحد 5 سوايع نعست ما حسيتش باقي ما فقتش. وفقت لقيت راسي بخير وعلى خير. ودابا عاودت راه الليل هذا وقلت نتشاركها مع حبابي. وكما تتشوفوا دابا راه غادي نصفيها. ها هو الكاس ديالي، نصفيه كويس. ها هما راه جوج كيسان، غيبقى ليا كاس اخر. ها هو هانتوما الاخوان. وتتشدوا هاد الكويس هذا تتحليوه بالقياس اللي بيتو ديال العسل الحر. انا عندي هاد العسيله حره مخبيها غير للدواء. اللي عنده اللي ما عنده صافي ماشي مشكل، يدير غير هاد الوصفه هذه هكا صافي. تحليوها بالقياس اللي بيتو ديال
العسل الحر. وكما قلت لكم اللي ما عندوش العسل الحر يشربها غير هكا، راه كافي. غير هذاك العسيله انا هادي عندي مخليها للدواء، تنديرها في الوصفات ديالي تاع الدواء. وبغيت نوري لكم الطريقه، ها هي البنات اللي ديروا. غادي تشدوا شويه ديال زيت الزيتون، وغادي تشدوا هاد الزيت هذه غادي تسخنوها، غادي تسخنوها فوق البوطه حتى تسخن. انا سخنتها تنسخنها في هذيك المغرفه تاع الحديد، وعدت نكبها هنا باش ما تحرقني. ومتى تمشيو للفراش ديالكم دابا تنوريكم الطريقه، وتصنتوا ليا باش تشوفوا الطريقه الصحيحه باش ديروها لوليداتكم. كاينين دابا العيالات اللي بالليل دابا راه مكرفسين مع الدراري الصغار مراد ليهم، ديروا هذه الطريقه هذه وان شاء الله بتلقاو عليها نتيجه. غير هي تحاولوا تغطوا، مباقيش تخرجوا دربكم البرد، دخلوا للبيت صافي ونعسوا. ملي غادي تسخنوا هذه الزويته هذه غتشدوها دهنوها في الجسم ديالكم الفوقاني مزيان، اللي هو الصدر والعنق. تدهنوا هذيك الزيت العود سخونه العنق ديالكم ومورا الودنين ديالكم، وتدهنوا الصدر ديالكم مزيان والبوط ديالكم، المهم الفوق ديالكم الكرش ديالكم فوقانيه كامله تندهنوها بهذا الزيت هذه. تنديروها هكا وتنمسدوا الصدر ديالنا. ومني تنمسدوا الصدر ديالنا مزيان بهذا الزيت تنلبسوا شي حاجه القطن سخونه، حوايجنا سخونين، ونتخشاو تحت المانطه. ومني تنتخشاو تحت المانطه تنشربوا هاد الكاس ديال هاد الحليب، هذا اللي بالاعجاب، اللي بسكنجبير وبالخرقوم. كما تشوفوا راه درت فيه سكنجبير ودرت فيه الخرقوم ودرت اليازير ودرت هذاك هولس. هاد هولس كنت ديك الساعه كنا صغار ديما كان بابا مسكين تنكونوا مرض وتيجي كان تيدير لنا غير هو بالحليب. كانت تقول لي ماما راه مرض الدراري بحال هكا تنكونوا مرض، وكنت عقلت تيجي بابا تيجيب لينا مع الحليب وهولس، غير الحليب وهولس. وكان تيدير هذاك الحليب طيطيب وتنرميو فيه هولس ونشربوا كاس. وسبحان الله العظيم واش النيه ديك الساعه ولا دغيا تنشربوا وتنبراو، تنشربوا داك الكويس تنبراو. سبحان الله العظيم. وانا بقات عندي هذه الفكره ديال الحليب وهولس، ولكن انا وليت تنزيد عليه هاد المكونات هادو لان عندهم فوائد كبيره وتيسخنوا. سكنجبير راه زوين، وداك الخرقوم راه رائع. انا راه الا فيا السخانه ولا في ولادي ملي كانوا صغيورين كنت ندير لهم غير الخرقوم في الصيف، كنت ندير الخرقوم والماء بارد. شي داك الماء بارد، ديال الثلاجه تندير فيه الخرقوم، تندير معلقه ديال الخرقوم في القرعه ديال الماء وتنخضها مزيان وتنديرها في الثلاجه، تبقى نعطيها لهم الا فيهم السخانه. ولا كانوا خارجين تحيد لهم ديك السخانه. سبحان الله العظيم وراه انتيبيوتيك راه زوين. ايوا الحمد لله انا بغيت نشارك معكم الوصفه ديالي، نتمنى تعجبكم. كما قلت لكم دهنوا الصدر ديالكم ودهنوا وليداتكم، دهنوا لهم كرشهم الفوقانيه كامل، صدرهم والبوط ديالهم وعنقهم مزيان بزيت العود سخونه، وعطيوهم هذا الكاس الحليب سخون يشربوا اللي فيه هولس وفيه الخرقوم وسكنجبير، يسخنوا به مساكن صدرهم وغطيوهم راه غادي يعرقوا، وان شاء الله غادي يصبحوا بخير وعلى خير. ونتمنى تعجبكم الوصفه ديالي. ديروا لي جيم، ديروا ابوني واشتركوا عندي في القناه اخوتي، الله يعاونكم. نتمنى نلقاو في وصفه جديده ان شاء الله، والله يعفو على الجميع. كما تشوفوا راني اختكم مريضه، مشيت انا ندهن الصدر ديالي ونشرب هذا الحليب، ونتمنى الشفاء للجميع. الله يعاونكم.